أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أخطأتم في أنفسكم. فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم. فيما عرضتم به من خطبة النساء أو خطبة النساء من خطبة النساء الغلا كره. من خطبة النساء أو أو أبناءكم في أنفسكم. علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا. علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا. علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا. علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا ستذكرونهن ستذكرونهن تذكرون ستذكرون ولكن لا ستذكرونهن ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. ولكن لا تواعدوهن ولكن لا تواعدوهن سرا سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا.
ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله. ولا تعزموا عقد عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله. ولا تعزموا عقد ولا تع ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله. واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. ऐसे दोबारा बढ़ाते हैं. واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. واعلموا أن الله غفور حليم. واعلموا أن الله غفور حليم. दोबारा शुरू से पढ़िए. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم. ولا جناح عليكم فيما خرجتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم. علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله. واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. واعلموا أن الله غفور حليم. واعلموا أن الله غفور حليم.